شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف لي حل، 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 شوف لي حل. أماني، فاطمة. صباح الخير يا أمي. صباح الخير يا وجه الخير. محلاك وما بن ريحتك. يحلي أيامك يا بابا. خمسة وخميس محصن مضمن، خمسة وخميس على هالقد وعلى هالوهرة وعلى هالزين يا بابا. يعيشك يعيشك يا أكبر وأعز طبيب نفساني في الدنيا. أي بابا نجيب لك قهوتك. لا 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 ما يسالش يا أمي، كمل قهوتك أنت قبل. أي اقعد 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 خويا اقعد. قل لي زينوبة مرتك فايقة بهالشبوبية الكل؟ بجاه ربي شنو اللي باش ينقص منها كي تقوم نهير بكري كيف النساء وتتلهى باش يزيدك وش ينقصك؟ واحدة أخرى غيرها راهي كانوني عجعج وشق وداد وهي تزغرت على راجلها. أقل شيء. شكون كيفك يا بابا؟ أندادها يحلموا باش ياخذوا psychiatre كيفك. نقولوا psychiatre يا مي فضيلة. لا نقولوا psychothérapeute، psychothérapeute، لتوا ما حفظتوها. السبة قمت بكري اليوم. سمعت بيك عاملة حلال مع الصباح يا مي فضيلة، يا أخي قمت نجري. يا لطيف، أنا اليوم طيبة نواصر بالعصبان، شهوة فاطمة بنتك. أنت تعرف العصبان ما؟ أنا ننشدو برا، خاطر يا ذنوبي كان تعرف تفقص عظمة. قولوا لي البنات يا أخي مازالوا راقدين؟ أماني تحضر في روحها، وفاطمة مشيت نسأل فيها قالت لي راسها يوجع فيها. سليمان. نعم أمي. كان تحبني وتعزني، علق هذا فوقك وما تنحيش. شنو هذا يا أمي؟ شنو هذا؟ توك يا أمي أنا تعرفني بتاع حروزات وطب رعوانية. ماك تشكي من قلة المرضى. علق هذاك وتفكرني، إذا كان ما ينحي لكش التابعة، أنا ما عادش نتسمى فضيل. يا أمي عيشك ربي فضلك، قداش نعاود لك من مرة؟ اللي المسألة ماهيش مسألة حروزات وطب رعواني. ما عنديش برشا مرضى على خاطر الطب النفساني مازال ما دخلش لعاداتنا. الانسان اللي يمشي يشوف طبيب نفساني يظنوه العباد كانه هكا هبل. على كيفك، انا فركس على مصلحتك. حكاية ما جبتهاش من راسي، انا مجربه. وانت ماك من الصغرى راسك صحيح، ما تعمل كان اللي يقول لك عليه مخك. نمشي نجيب القهوة. هكذا مسلومة، هكا ما تاخذش بخاطر مايمتك. فاش زاده؟ في الحرز، انت حطيته خلي يدور لك الدولاب. علاش ما تاخذوش انت هكا تدور بيه الدولاب نتاع البوتشيك نتاعك؟ حتى انا كيفك، الناس لتوا ما سانست بسلعة الفينو، قال شنو غالية. لا ما حقوش، كان نهار نشوف فيك حاطه في الفيترينا vase ب 290 دينار، شمعة ب 10000، اشكون هالمهبول هذايا اللي باش يحط حق فاتورة الستاك في باكو شمعة؟ انا الشمعة نتاعي importée، زيد وقت اللي يشعل يصيب ريحة فاوحة. انت حتى في الخارج سومو غالي راهو. لا هذاك في الخارج خاطر ناقصين روايح، مش كيفنا احنا هنايا. كيما ريحة القهيوة البنينة نتاع أمي. هات هات. بالشفا والهنا لولدي. حتى هي بالهيل وما أدراك. يعيشك. زينوبة، أنت تعرف تسمط العظم. حطيت كعيبة عظم عربي تتسمط للسليمان، رد بالك عليها نوصل فطور اسبوعي ونرجع. صباح الخير امي. يا امي نهارك زين. بشوية باش تكملي القهوة. ايا تشاو ماما، تشاو بابا. هكاكا خارجه من غير فطوره؟ لا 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 ما عادش بكري عليا، et en plus نعمل في ريجيم. يا لالا. سبوعي سبوعي، قوم عايش ولدي، فيقي عايش وليدي، القهوة عندها بردت. يا ولدي قوم يهديك، حليتي توا الباب وقمت. ما قلتلكش ما عادش تسكر من داخل؟ عجيب. يا ستار استر على الصباح، محرش عينك. صباح الخير يا عز. صباح الخير عم البيجي. شنو خدك بالنفس؟ صباح الخير امي فضيلة. نهارك زين. باقي اسبوعي عامل فيك في القمانه. من اللي صغير مشيح لي ريقي هاك ترى، لو كان خوه يمشي للبيرو ما يلقاهش الدنيا تشنع. قل لي ساعة، انت وينك البارح؟ يماك تعرف البارح ما خميس. خمسة وخميس وحاضر محمد وغايب ابليس. ايش باش نحكي لك يا امي فضيلة، الخاطر برشا والعباد بالصف، اعرف شطر العباد قاعدة تستنى البر. اسمع، وقت الفطور اخطف روحك بحذايا، عامله نواصل بالعصبان وقريت لك حسابك. يعيشك يا امي فضيلة، ربي يفضل لك سي سليمان وخويا السبوعي. بالشفاء والهنا، والله بقلب صافي وافي. زيد نعرفك القديده ناناتك راهي معيشتك على الشكشوكه. ليه عاد حرام عليك امي فضيلة تظلم نانا. ساعة البارحة عملنا عشاء قمقوم، فقصنا عظمه في الشكشوكه متاع ولد البارح. اسبوعي قمشي توا. الحمد لله عليك يا حليت يا بابا، مش منبه عليك ما تسكرش من داخل، لو كان صارت لك حاجة وانت راقد. يا امي كيفاش تبني ما نسكرش على روحي الباب؟ تصور يجيني سارق ولا في خطايه النوم. ابحث ابحث من قدام يبحث. صباح الورد والياسمين. صباح الخير عم نواوري، حلوة ياسر القندليزه نتاعك. اوه شنو هذا؟ ثم يا اخي شبيه الفرش طايح؟ بيت تهد في الهدود ولا شنو حكايتك؟ هذاك تلقاه يحلم بروحه يعطي في طريحه على الساق. لا لا هذاك فرش مكسر عنده مده، donc نتفضل نصلحوه. شنو هو هذا؟ خلي يا امي تنظم بيتي وحدي. اوه يا امي فضيلة، الحل نتاع ولدك لازمك تعرس له بمرأة. مرأة فكرونا. والله كيما نقول لك امي فضيلة، ولدك كبر تشوف ساقيه وكرشه هربوا بيه. بالله ايش من عرس؟ الطفل هاك ترى الفرش مكسر يرقد للتسعة. انا نعرف شكون اللي تصلح بيه وتهني. انا خممت في الجرة الفوقانية، هيك بين الدار على كيف كيفك. ما عادش عجلت الدار ربط برطمان. شوكي مازال محلق ويتكلم ويحكي. ازرب اشرب قهوتك وبدل. يا غلبة، نهار نهارين وانا نبدل في الياستيك نتاع السروال وانت تقطع. والله حليل نخليه هكا ولا عاد نخيطه. هيا تحرك، لو كان يمشي خوك للبيرو ما يلقاكش نهار كي يشومو. يقعد شوية، يقعد يبعد، يقعد شوية، يقعد هيا مشيت. تسيب يقعد هيا مشيت. تسيب يعجبكشي. في الامان خالد. في الامان. سي وسيم. صباح الخير سي وسيم. صباح الخير، لاباس؟ لاباس يعيشك. قلت بعد شوية كان تحب نتعدى نظلم لك بيتك. شنو؟ ننظم لك بيتك. Non merci، يعطيك الصحة، تعبش روحك. ولا ما فما حتى تعب سي وسيم، قول ايه بركة. شوف مع خالي لازمني نمشي توا، ما عادش بكري. سلامة. عزة يسمع، وانا علاش ما تجيش تنظف لي بيتي؟ انتي متغشة عليك انا. ايش عملت لك انا؟ على خاطر نسيت لي عيد ميلادي. هنا انا ننسى عيد ميلادك؟ انت عيد ميلادك يجي في الصيف راه. هي ذاك باليومية السوري، اما باليومية العربي عيد ميلادي تيح اليوم. اليوم عيد ميلاد سعيد، عيد ميلاد سعيد عزوزتي. ابعد غادي، ابعد غادي، قلت لك 2000 مرة ما عادش تعيط لي هكا. عزوزت ركبتك يا خيانة، ملق. اسمع اسمع اسمع، كان تتعدى بعد تنظف لي بيتي نعمل لك cadeau سكت الصغير. ايش تحب؟ تشتي حليب الغولك الغبرة نجيبهولك. شبيه مادام انتي حبيت. انا شنحب يا ربي، شنحب انا؟ ايه تصويرة ابن خلدون. ابن خلدون تاع l'avenue؟ تي ليه يا سبعون متاع 10,000. ماني قاعدة نجمل باش نشري portable. نسيت انا نستنى في الخبز. يلزمني ندبر لها 10,000. كي انت مغرومه ببدنك برا من ال natation. بدني شوي. شكون يعرف؟ صباح الخير بابا. صباح الخير. هاي جا انت بالحق راسك وجع؟ ولا بالحق بابا، يمكن خاطرني صارت برشا البارح. باهي اقعد ارتاح، اما العشية ترجع تقرا، وانا تو نكلم المديرة. اي بابا. توا جايبه الخبز؟ ها؟ من قبيلة وانا نستنى فيك، ما تقوليش وين غبرت؟ لقيت امي فضيلة قعدت نحكي معاها قدام الباب، بربي انا نقول لي وين تحبني نمشي تراه؟ سمعتك تضيحك. فيقه بيك راني برويندك، يا نهار اني نشدك بالكمشه. ها صار مش مصدقتني كي قلت لك كنت نحكي انا امي فضيلة. برا اغسل الفنجان قبل ما يجيو الكليونات. نانا هوايدك تخلي صباع السكر هكا في قاع الفنجانه. اش قولك لو كان نحطه في الفريجيدير وغدوه نصب لك عليه قهوة الصباح؟ يا لله هذاك من قهوتك البارده. ليه؟ لا ما نقصدش، اما نعرفك ما تحبش التبذير. اي ما نحبش التبذير ونص. مالا كان جيت مسايبه الماء على البطيخ راني مش مالكه بلاص وسط البلاد. على ذكر البلاص، اليوم مش هو النهار في الشهر؟ اي برا دور على الكوري قبل ما يخرجوا ويمشيوا لخدمهم. باهي نانا. اسمع، ابدا بال retraité تاع ال deuxième، هذاك راهو قابض ال mandat من نهار 26. حاضر يا نانا. شوف ها يا نانا، البيجي والطبيب ما تمشي لهمش، تو نتعدى لهم انا، عندي ما نحكي معاهم. مسيك. صارت ديوني سيدي خويا. لا مانيش هوني، هاك تشوف البيرو فارغ. قل لي سي شباب، شبيك جاي مخر ولا تعطلت في ال circulation تاع ال couloir؟ جاب ربي الاستوديو بتاعك مقابل الخدمة. يا اخي صار سيدي خويا، نعرف ان اليوم الصباح ما عندناش rendez-vous ات راهو. بجاه ربي قل لي، بجاه ربي عمرك شريت طبيب يخلط قبل الفرملي بتاعه؟ هي في السبيطار. اسمع عيش خويا اسمع، راني ras-le-bol ما عادش نجم. كلمتين خفاف باش نقولهم لك، يا تحط مخك في الخدمة يا حذاك الباب. الله يهديك يا عمي، الله يهديك. فهالدباره اللي قاعد تقاسي فيها، قال شنو خوك ما تخليش بطال. اش بيك تنوح سيدي؟ ما سيدي خويا تقاسي فيا باش تردني، راه نعرفك ما تحبنيش. شنو رجعنا للبعبوكه من الاول جديد؟ باهي سامحني، اجا انت مخر وانا اقول لك سامحني اللي قيمتك بكري. باهي هكا ça va راضي؟ حلوة. مش حكاية بعبوكه راهو، هذيك الحقيقة المرة، خاطر انا وياك ماناش فرد بو، وانت ديما تقرا فيا النقص على خاطر مانيش قاري كيفك. شنو سيدي خويا؟ شنو ال chantage اللي تعمل لي فيه؟ ماناش فرد بو وماكش قاري كيفي، ها؟ ما يزيش نخدم فيك. كاري لك استوديو لاصق لداري ومقابل خدمتك، نكسي فيك من كرشك حتى لتراس صوابعك، ماكل شارب، حوايجك مغسوله. كل راس الشهر شهريتك تصب بالك على خمرلين في الادخار السكني، قريب تولي ملاك، وانا ما زلت كاري تحت رحمه الجنات، وباقي مقصر في حقك. وزيد اللي هم يحاكم عليا كل عيد ميلادك نعمل لك خبزه كاتو ونهدي لك cadeau. مش قهر ودمار هذا. على ذكر نلقاش عندك 10,000 تسبق راس العام الجاي. على انا 10000 تتكلم اللي باش نحيهم لك من شهريتك على ال retard اللي عملته. تيش فما يا اخي؟ دي اول مرة راهو نجي retard. تقصد اول retard تعملوه اليوم؟ يا ودي مش بيك على شرط 10000 باش تعملها قضية. Bon مانيش عاطيك فلوس point barre، وبرا باش تشد بيروك لا يجي patient ما يلقاكش. فيس تو يجيب بس. ايه ريت ربي ريت ربي، هالهم هذا هالهم اللي وحلت فيه. ني قال لك نحط فلوسك في carnet ادخار، ما حاجتيش يا خويا، لا حاجتي لا فيلا لا بدار، يا خويا نحب نصرف نحب نعيش، مادامني صغير هكا وشباب وربي يعطيني القبول، يعجبكش زاده. ريت خويا هاي الامور منظمة ومباتشي ومفلاش وفيه كود جديد 25. هذا الكود الجديد نتاعو؟ لا 25 دينار. كيفاش؟ 25 دينار؟ علاش يا خويا؟ كيف سوق المصبي ب 15 دينار برك. يا ودي جماعة المصبي شكون ينجمهم؟ هذاك باش يجيو نهار يهبطوا ال satellite يباتشيوه ويعاودوا يرجعوه. باهي خويا، تعرفش كيفاش؟ هذو 20 دينار. ما يسالش. اما سقايا ما عادش نحطها هون. يا سيدي مرحبا بك في كل وقت. يلا جنات ماذا بيا كل صباح تجي تصبح عليا. وجهك مبروك. عاد نصبح عليك انا ويزيد يصبح عليك الكاري اللي مخبيها عليا، مش ياسر عليك سي ماتريك. ماتريكس اكس، الناس حبابي يعيطوا لي البيجي ماتريكس، والناس البراينيه يعيطوا لي سي البيجي. مالا سي البيجي البراينيه يقولوا لك اللي هما فاقوا بك كيفاش مسكن عندك clando. Clando هذه كلمة بالعربي ولا كلمة تاه بسم الله نتاعك؟ تنكر اللي انت مسكن عندك étudiant؟ يلا ما ننكرش، اولا ماهوش clando وما هياش كريه من تحت كريه، هذاك ولد اختي جاي يقرا هنا في الطب البيطري vétérinaire وسنة يتخرج وعاد كبير خرج مشى يكري مع صحابه. ما انا هاو نبه عليك، لو كان يطلع l'étudiant ما يقربلكش نزيدك 50 دينار في الكراف. وانت كي ما تطلعش كموشه تقرب لك نتخاطر معاك. مالا كموشه تقول لك اطلع بهم، يلا ما عنديش وقت. لا لا يعيشك يا مدام حنان، ما تجينيش توا يعيشك. ما نجم c'est quasi impossible، هاو l'agenda قدامي معبي. اي لا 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 والله ما لا لا ال cas تاعك مش urgent والله انا نعرف. اي انا نخدموا عندنا مديدة توا، انا بدينا نوصلوا الحل بالطريف بالطريف. اي ال rendez-vous نتاعنا وقتاش؟ جمعتين اخرين ما نجمش نقبلك قبل. يا ما شنو هذه؟ شنو rendez-vous بالسيف هذه؟ ومرتي بدات تشك من غاديكا. تطلعش زاد هذه nymphomane. يا ولد خوك هوني. شكون خويا؟ سيدي خويا، هي وقف في البيرو داخل. شنو باقي نشف ذبان كيف العادة؟ لا لا حتى الذبان ما خذاش rendez-vous اليوم. أنا دخلت. شكون؟ اش بيك يا مدام جنات؟ مو لاباس داخل عليا هكا؟ اش بيك تفجعت؟ لا على خاطر كنت غاطس نخمم شنو هي المصيبة اللي باش تهبط عليا على الصباح هكاك وسيادتك دخلت. بالحق قالوا لي امورك مش ماشية مليحة الايامات. علاه يلا؟ ناوية تنقصني في الكرا؟ هكا سي سليمان، هكا تنبس فيا، تقولش عليك تعرفني من البارح، تي عشرة يا راجل، عشرة رانا. لا خاطر جايانك بيدك راس الشهر في إن يا اما زاده في الكرا والا طلعه جديدة. قليتي زاده وليت تقرا في الفنجان وتشوف الكارتة كيفي. لا يا لا نعلمك رسميا اللي العلم نتاعك ما قريتوش انا، اما قريت عليه. مالا قلبك خبيرك، على خاطر فما شوية من هذا وشوية من هذا. ربي يقدر الخير. سي سليمان قبل ما نبداو نحكيو يا مدام سامحني، ماكينة القهوة مكسرة وساشيات التاي وفاو، تحبش كويس ماء؟ لا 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 بارك الله فيك، بارك الله فيك، حبيت نقول قبل ما نبداو نحكيو كانت خلصني في كراوات الشهر اللي تعدى. كراوات الشهر اللي تعدى؟ بربي قل لي شبيهم نشرة في بلاصك فيسع ما يتعداو انت؟ حزة حزة حل عندي ما نحكي لك يا حزة. بشوية حربت هالدنيا بالدقان. منين خرجت انت؟ خرجت من الشباك وتزرزحت من الميزاب وجيت من الدروج. فيسع اش تحب؟ اي جبت ال cadeau. Justement انا جيت باش نسالك على ال cadeau ال 10000 اللي باش نهديها لك. شبيها زيدا؟ حبيت تعرف ال taille نتاعها. ابعد من قدامي. شبيك؟ حاسه شبيك تغششت؟ حاسه شبيك تغششت؟ تفدلك معاك انا. بعد ما تكمل الخدمة نجيب نهدي لك 10000. مالا كي تهدي لي ال cadeau وقتها احكي معايا، وتوا نحي يدك خليني نسكر باهي البيت. مالا كيما تفاهمنا، بعد ال cadeau تتعدى للاستديو، عندي 70 غبرة. انا ما نصدق الا ما نعنق. وش خص عندي؟ شنو؟ لا هذه قلت لهم اسكتوا عاد. بالله سامحني يا مدام، عاود ما سمعتكش بالكدا. انا وياك نتقاسموا ال salle d'attente بتاعي. انا مدام راني طبيب، تطبيب انا وقاع انا. عادش بيه، انا الخاطر عليا برشا برطماني صغير، وزيد انت ما عندكش برشا كليونات، مرة بعد قداش نلقاش واحد يستنى في الصاله. هكا توا الكليونات البخوخ نتاعك انت يستناو في salle d'attente نتاع psychothérapeute بسمعته بقدره. لا محسوب اللي يسمع يقولوني وصلت. يا اخي عيبه كي كليوناتي انا اكثر من كليوناتك. بالله يعيشك يا مدام، نحب نصحح لك معلوماتك une fois pour toutes. انا الكليونات اللي عندي ما اسمهمش كليونات، اسمهم des patients. وكان جات دنيا دنيا كليوناتك انت راهم كليوناتي انا قبل ما يكونوا كليوناتك انت. باهي كي ما حبيتش على الصاله d'accord، فما حل اخر. اسبوعي يخرج من الاستوديو ناخذوا انا نعملوا salle d'attente مفخمة ويا ناس ما كان باس. اي لا اسبوعي وين يمشي؟ برطمانك تبارك الله واسع وعريض، يولي يسكن معك في الدار. اسبوعي يسكن بحذايا انا في الدار؟ اي. يا اخي بيني ناقص انا؟ لا غالب ما عنديش حل اخر. وكان على صاحبك الباجي ماتريكس ما يساعدنيش نخرجوا من حانوت راه حب لي برشا هبوط. اش قعد؟ كونش نزيدك في الكراء. هكاكا نجم نفرغ البرطمان نتاع الطاق الفوقاني. لا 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 بارك الله فيك، زيد الكراء خليها عندك. باهي انا d'accord، حتى نقسموها ال salle d'attente بتاعي وتو نشوفوا هالتخليطه هذه حمص وزبيب اش باش تعطي. تفضل لاله، هاو الشويك بتاعك. شو محلاه كيف يرجع لك شاهد العقل. مالا تفهمنا. انا جيت. اهلا بيك. سامحني يا امي فضيلة جيت بكري، اما ماك تعرف ما نتفضل كل وقيت هذا. اجا معايا للكوجينه، صحنك حاضر والعصبانه مازالت سخون. طنطا شبيك؟ كي السبة جيت بكري ما تقوليش شميت ريحتها يا اخي جيت تجري. وانت ديما فاصعه من المكتب؟ مش فاصعه طنطا، غير خاطرني مريضة عندي السخان. عندك السخانة، البشكوت هذايا تو ينحي لك السخانة. قول لي امي ويني؟ في الكوجينة. وحدها؟ مع عزة. مش عزك اللي الطفلة اللي تسكن عند خالتك جنات هذيك؟ هذيك هي، قال نهار كل انت تجري وراها. اسمع طنطا، مشيت داخل الكوجينة حكيت عليك. يصيع والله حكيت عليا. قولي ما اش قالت لك؟ ما نتفكرش، مانيش مركزة. فاطمة خزمي ركز معايا وقول لي اش قالت لك وانا رشر نعطيك دينار. شيء باقي ما تفكرتش. فاطمة نزيدك دينار اخر، اتذكر وقول لي. اش نقول لك؟ حكيت على الحسبانة، قالت من الصباح وهي تفكر فيها. اسبوعي اش تعمل هون؟ لا شيء، جوعت قلت نجي نعمل تحريشه. ما ثماش فطور تو، برا رجع اخدم مع اخوك. يا امي فماش كليونات الصباح وانا معدي دارتك، كي قلت نعمل حتى قديمة كيف الكوجينه ونرجع نخدم. ماني قلت لك ليه؟ من بعد نفطروا مع بعضنا كالعادة. امي نلقاش عندك 10000؟ اش باش تعمل بيهم؟ ترى؟ نخبيهم. هم مخبين هنا. دكتور سليمان لاباس؟ لاباس عليا مدام. شو مدام؟ هي وما عرفت الا ما جيت. وقدك شي صعب معايا دكتور. غفلقت روحي طلعت قلت يلزمني نشوفك. d'accord هاك شفت. هاي تفضل مدام تو نحكيو. هاي تفضل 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 تفضل. يعيشك يا مدام، قداش قلت لك من مرة الحالة اللي تعيش فيها هذه حاله طبيعية برشا. هذاك ناتج من الفراغ والوحدة اللي تعيش فيها من اللي راجلك هج، انا نقصد غادر العش الزوجية. وانا قعدت كالعصفوره اللي جوانحها مقصوصة. نحب نطير، نحب نعيش. فهمتني دكتور؟ وهو كذلك وهو كذلك. دقيقة برك نجيب لك الملف نتاعك من البيرو نتاع الفرملي. تي وين الفرملي نتاعك؟ باقي ما يسمعش كلامك. الحق الحق انت ياسر gentil، c'est pas normal. شنو gentil؟ مانيش gentil، ماني gentil حتى طرف، اما juste بعثته مشى للبوسطه السخطه هبطه باش يجيب لي colis. دقيقة برك. اقعد دكتور. ها سيدي خويا، مدام حنان مرحبا. عالسلامة. ما طول عمرك، توا كنا نحكيو عليك. اش عملت في البوسطه؟ انا بوسطه؟ البوسطه ال colis اللي بعثتك باش تجيبه. colis؟ ال colis. اي مشيت. اش عملت؟ سيدي خويا البوسطه قالوا لي لازمك تجيب 10000. 10000 تاع شنو؟ باش نخرج بيهم ال colis. 10 باهي تو نتعدى لهم انا العشية نجيبوا ال colis. لا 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 توا حاجتي بيهم انا. هما حاجتهم بيهم ال 10000 خاطر يفوت الاجل نتاع ال colis يوليو يرجعوه، يلزم 10000. هيات voilà وتو نوريك، برا جيب الملف تاع المدام، برا تو نوريك. سامحنا مدام. وين وصلنا؟ شكون؟ انت؟ هاك جيت. اي جيت. تفركت على امي امي. اي اي اي. هات خملي في بيتي توني ديالك. امي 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 امي. شبيك؟ اسكت، شبيك ترشقت كي النحاس، اسكت. اسمع فطومة، باش نزيدك دينار، معك الزوز يوليو لك 3000 تاخذ من غير شهر، تمشي بعض امي امي تلهيها بالحديث، تقعد انت وياها ما تجيوش الزوز، تفهمين؟ OK tonton. حريك تفهمي في ساعة. اختي زينب زاد شو جايبك توا؟ شنو؟ نعلمك يا بابا اللي هذه داري ونروح لها وقت اللي نحب، وانت ساعة اش تعمل هوني وقت الخدمة؟ ها؟ سيدي خويا طردني كي جات بحذايا مدام حنان. انت عرفتها مدام حنان؟ تيك المراة المزيانه المطلقة، هكا كل ما تقلق تجيب بحذا سيدي خويا زعما مريضه وعندها rendez-vous. صار هي مازالت تجيه، مش نبهت عليه مع جيل ال cabinet؟ واحد اختي زينب كيفاش cliente تجي وهو يطردها وما تجيش؟ ماذا نقول لك فيه؟ هيا توا. امي فضيلة، امي فضيلة التليفون. الصبر لله، الراحة ليه ما ثماش في هالدار. قلت لك ما يهمنيش، je m'en fous. هيجا هيجا هنا، اقفي كلام فيك، توكل يعجبك هكا داخل عليا en pleine consultation مع مدام حنان، تسمع في كلام اسبوعي. ما نفهم شيء، نبهت عليك 1000 مرة، قلت لك وقت اللي تعدي على مرأة خلي باب ال cabinet محلول. تو بهيشي تو كلام هذا، ها؟ المرأة مسكينة يعلم بها ربي كيفاش جات وتشجعت باش تفرغ لي قلبها، نقوم انا نحل الباب باش اللي يجي يسمعها. خايف عليها ولا حرقك عليها الحليب؟ يا بنتي لازم الفضايح قدام الناس. سامحوني يا جماعة دقيقة بركة تنطلع بكم. احنا جايين مدام جنات. سايي دقوا شقوا بديتوا تجيوا. très bien. باهي يلا برا مشي شد دارك، إذا فما مفاهمة من بعد، برا. عسلامة مدام، شهية طيبة. يا شبيها؟ حسة شبيك؟ تحب فيسع. نحبك تتلهي بيا، انت تتلهي بالبيت نتاعي. جبت لك ال cadeau، هيا. انت هوني مصباح وانا نستنى فيك، ما تقوليش وين كنت؟ شنو اللي مخبي وراك؟ شنو؟ شنو اللي وراك؟ شيء. لا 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 وريني. على 10,000 لقيتهم طايحين في ال couloir، جيت سالت عزه قلت لها تعرفي شكون طيحهم من الكوز. شد الدار، شد الدار، شد الدار، شد الدار. وانت مادام لقيتهم طايحين في البلاصة نتاعي معناها نتاعي. في الامان، وبربي سامحنا على الازعاج. يعيشك ما صار حتى شيء، اما بربي ما تنساش ال rendez-vous نتاع غدوه يعيشك. اي بالطبيعة، هاو سي اسبوعي اتو يتلهى بيك. هاي في الامان. يعيشك. بربي يا مدام اختاري ملبوس. باهي ما صار شيء، خليهم الغدوه. سلامه. في الامان. اسبوعي اجاني هوني، اجا. نجي. يظهر لي عندي ما نحكي انا وياك. ها؟ اجا. اجا. شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل، شوف لي حل، شوف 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 لي حل. شوف.